السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في قناتي هيا نتعلم الأردية. ندرس اليوم إن شاء الله حوار في المقهى بين النادل والزبون. الزبون: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نادل: وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. زبون: ناشتے میں کیا کیا ہے؟ ناشتے میں کیا کیا ہے معناه ماذا في الفطور. ناشتہ معناه فطور وما معناه في. وذكرت مرارا أن المجرور يأتي قبل الجار في الأردية بخلاف العربية. وبعد ذلك كيا معناه ماذا. وهذا التعبير يعني تكرار الكلمة يدل على أن الفطور ليس فقط شيء واحد، بل هناك أشياء كثيرة في الفطور، فلذا نسأل بهذه الكلمة بتكرار الكلمة، يعني نقول ناشتے میں کیا کیا ہے، ماذا في الفطور. أو يمكننا أن نقول في العربية ما هي الأشياء التي توجد في الفطور. النادل: انڈا پراٹھا چھولے چنے. انڈا پراٹھا چھولے چنے. انڈا معناه بيضة، وپراٹھا معناه فطيرة، وچھولے أو چنے أكثر استعمالا هو چھولے، ولكن في بعض الأماكن يسمون چنے، مثل بنجاب في باكستان فيسمون چنے، ولكن هو چھولے، وچھولے معناه حمص. فيوجد في الفطور انڈا و پراٹھا و چھولے. زبون: ایک انڈا اور ایک پراٹھا لا دو. ایک انڈا اور ایک پراٹھا لا دو معناه ایتی ببیضہ و فطیرہ. ایک انڈا معناه بیضہ واحدہ و ایک پراٹھا كذلك فطیرہ واحدہ. و لا دو معناه احضر او ایتی به. فسأل النادل: انڈا ہاف فرائی یا آملیٹ؟ انڈا ہاف فرائی یا آملیٹ، يعني تريد بيضة مقلية أو أومليت، وبعضهم يسمونه شكشوكة. زبون: ہاف فرائی یعنی بیضہ مقلیہ، اور اوپر سے تھوڑی سی کالی مرچ ڈال دینا، اور اوپر سے تھوڑی سی کالی مرچ ڈال دینا. معناه وانصر عليها شيئا من الفلفل الأسود او ادل عليها شيئا من الفلفل الأسود. طيب، اور معناه واو للعطف، اوپر سے یعنی من الفوق، فترجمتها بعليها. تھوڑی سی، تھوڑی معناه شيء يدل على القلة، اور اوپر سے تھوڑی سی، وليس سے بالیا المجهولة بل سی، تھوڑی سی کالی مرچ ڈال دینا. وأدل عليها شيئا من الفلفل الأسود. فلفل الأسود معناه في الأردية کالی مرچ، وڈال دینا فعل معناه أدلي او انصر. نادل: چائے بھی ساتھ لے آؤں؟ چائے بھی ساتھ لے آؤں یعنی هل أحضر الشاي معها. طيب، چائے معناه الشاي، وبھی أيضا ساتھ یعنی مع، ولے آؤں معنى الإحضار. هل أحضر الشاي معها. زبون: ابھی نہیں بعد میں. ابھی نہیں بعد میں. ابھی معناه الآن، ونہیں معناه ليس. ابھی نہیں معناه ليس الآن، بعد میں فيما بعد. نادل: ٹھیک ہے میں لے کر آتا ہوں. ٹھیک ہے معناه حسنا، ومیں لے کر آتا ہوں. لے کر آنا كما أخذنا قبل قليل، لے آؤں معناه إحضار. میں لے کر آتا ہوں انا احضر ما طلبت. زبون: اور بات سنو گرم پراٹھا لانا. اور بات سنو گرم پراٹھا لانا. اور بات سنو معناه واسمع. گرم پراٹھا لانا، گرم معناه ساخن، و پراٹھا معناه فطیرہ. ولانا یعنی احضر كما أخذنا هنا لانا أو لے کر آنا في معنى واحد. لانا معناه احضر فطيرة ساخنة، فالمعنى الكامل گرم پراٹھا لانا وأحضر فطيرة ساخنة من فضلك. طيب، هنا سؤال: أين أتينا بهذه الكلمة من فضلك في العربية مع أنها لا يوجد في الأردية؟ فأقول يوجد معنى هذه العبارة في هذا التعبير گرم پراٹھا لانا، فلذا ترجمنا هنا من فضلك. شكرا لكم على مشاهدة المقطع، وإن أعجبكم المقطع فاضغطوا على الإعجاب وانشروا إلى أصدقائكم. وإن ما اشتركتم إلى الآن قناتي أو قناتنا فاشتركوا وفعلوا الجرس ليصلكم كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.